السلام عليكم البنات. اليوم ان شاء الله هكا البنات غادي نقدم لكم واحد البريستيج اللي تيجي رائع بمقادير اللي بسيطه، تنخرج واحد البريستيج اللي لا في المذاق نتاعو ولا في الشكل شي حاجه واعره. البنات اللي اول مره تشوفوا القناه تاعي غادي نقول لهم مرحبا بكم، ما تنساوش تشتركوا فيها هكا الا كنتوا اول مره تشوفوها، وفعلوا الجرس هكا باش يوصلكم كل جديد، وما تنسوش تبارطاجيو لي الفيديوهات البنات هكا في مواقع التواصل الاجتماعي نتاعكم في الفيس في الواتساب هكا باش تعم فائده للجميع. غادي نحتاجو في المقادير بساطه البنات هما كي تشوفوا. غادي نحتاج هنايا 100 غرام تاع الكراميل. انني استعملت الكراميل اللي غتلقاوه في القناه نتاعي اللي صايبنا مع بعضياتنا، غادي نعبروا منه 100 غرام. وهنا عندي 150 غرام من الشوكولاط من النوعيه الجيده البنات. هادو هما المقادير. غادي ندوز نسخن هذا الكراميل مزيان ونرجعوا ان شاء الله هكا باش نكملوا تتمه الطريقه. صافي هو بعد ما سخنتو البنات ما تنخليوهش حتى تحرق، غير تيسخن هكا تيذوب. غادي نجيبو دابا وغادي نفرغ فيه هاد الشوكولاط هذا، وغادي نحرك جميع العناصر نخليها تذوب مع بعضياتها. هانتوما ها هو صافي بدا تيذوب هذاك الشوكولاط غير بديك الحراره نتاع الكراميل. هانتوما تشوفوا صافي هو تيذوب. غادي نبقى تنحرك هكا وغادي نضيف الكركاع البنات هكا مهرمش، تقريبا واحد 2 معالق كبار عامرين تاع الكركاع مصهد ومهرمش صافي. وغادي نخلطوا هاد العناصر هادو مع بعضياتهم. هانتوما صافي هو داب. غادي نجيب دابا المولات نتاع السيليكون تاعي وغادي نبدا تنعمر البنات. هادو هما لي مول تاع السيليكون باش غادي نخدمو. غادي نخدم بهذا اللي على شكل بوش، وغادي نخدم بهذا لي بومبي البنات. هانتوما هادو هما السيليكونات بالنسبه للبنات هكا اللي تيبغيو يصوروهم. صافي دابا غادي نجيب كي قلت لكم المول وغادي نبدا نهز في هذا الخليط هذا ونفرغ هنايا في هاد المولات اللي عندي على هاد الشكل هذا. هادو تيجيو من لي بريستيج الصراحه البنات راقيين هكا اللي تيتباعوا بثمن غالي في المخابز الكبرى، وما تيطلعوش بشي حاجه في الدار هكا الا بغينا نصايبوهم في الدار عندنا تيطلعوا زعما كاين بثمن اقتصادي ماشي بحال بغينا ناخذوهم، وهكا تصايبوهم وتعمروا بهم الطبله نتاع العيد نتاعكم. علاش لا؟ صافي غادي نفرغ الخليط على هذا الشكل هذا. غادي نزيد في هذوك الاخرين بنفس الشكل، تنبقاو البنات حتى تنعمروا المولات بجوجهم. صافي هو بعد ما فرغت الكانوشه البنات هكا في ليمون تيجي على هذا الشكل هذا. هانتوما تناخذوا هكا منين تيدفى وتنصايبو غير بيدي هكا باش تنحيد هذوك الفقاعات نتاع الهواء اللي تيكونوا فيه. صافي وغادي ندخلوا الفريغو البنات حتى يجمد مزيان ويشد فراسو، ممكن يبات ليله كامله. دابا غادي ندوزو هنايا للنوغا اللي غادي نحتاجو البنات اللي غادي يكون فيها مقادير بسيطه وناجحه. عندي هنايا 50 غرام نتاع الجليكوز، غادي نضيف عليها 50 غرام تاع السكر سنيده، غادي نضيف عليها 50 غرام نتاع الزبده. عندكم البنات الكريمه غتضيف واحد المعلقه تاع الكريمه اولا معلقه نتاع الحليب. انا ما عنديش غادي نديرها غير هكا البنات، نتوما الا عندكم ممكن تضيفوها. وغادي نحتاجو ليها المكون البنات هكا الغريب في النوع اللي غادي نخدم لكم به صراحه وتيجي رائع، هو الزريعه. تنعرفوا الزريعه البنات، الزريعه اللي تناكلو هانتوما تتباع عادي منقيه البنات وما مملحاش، راه تتباع عند مالي اللي تيبيعوا اللوازم تاع الحلويات. تنحتاجو منها 100 غرام. غادي ندوز باش نذوب هاد العناصر هادو فوق البوطه حتى يذوبوا مع بعضياتهم، عاد باش غادي ندوزو نكملوا ان شاء الله. صافي البنات هي بعد ما مجرد ما درت ليا هذيك الزبيده هي والسكر السنيده والجلوكوز غير تيذوبوا كي قلت لكم ما يتغيرش لهم اللون تاعهم. دابا غادي نضيف هاد الزريعه هذه البنات اليوم تاع السيليكون، غادي نضيف هاد الزريعه هذه وغادي نخلط هاد العناصر هادو حتى ينسجموا هكا مع بعضياتهم. هانتوما شفتوا صافي هاهما نسجموا. دابا ممكن البنات هكا تحتفظوا بها في المجمد حتى تبغيوها عاد تبداو تخدموا بها، اولا ممكن تخدموا بها مباشره. صافي
هادو هما لي مول تاع السيليكون اللي غادي نخدم بهم. غادي نخدم بهذا دائري اللي غادي تجي القاعده نتاعو تحت هذاك المول اللي درنا بومبي، وغادي نخدم بهذا المستطيل هذا اللي غادي تجي القاعده تحت المول اللي درنا تاع البيشه البنات. ها شفتوا صافي مباشره غادي نبدا نعمر في النوغه تاعي. ها نتوما ما غنكثرش باش تجيني واحد الطبقه اللي غتجي رقيقه، واحد القاعده اللي بغيتها رقيقه ما تجيش غليظه بزاف. صافي تنبقاو نعمروا على هذا الشكل هذا. غادي نعمر لي مول تاع السيليكون كامل هما البنات هكا بنفس الطريقه، وما غاديش نكثر النوغه تاعتي باش ما تفضش ليا وباش ما تجيش نيت غليظه وتجي خايبه في المنظر. صافي البنات هما بعد ما عمرت لي مول اللي عندي تيجيو على هذا الشكل هذا. غتندخلوها البنات للفران تتطلق ما تتبقاش هكا مجموعه. غادي نسخن الفران البنات وغادي ندخلها تقريبا من 10 دقائق حتى 15 دقيقه، ولكن تنقعدوا حدا الفران هكا راه تتبان لينا البنات تتبقبق. المهم تيبانوا لينا الجنيبات نتاعها تحمروا صافي تنخرجوها، ما نخليوهاش تحمر كامله حيت الا تحمرت كامله غادي نخرجوها غادي تولي كحله البنات. غادي ندخلها الفران ان شاء الله ونخرجها ونعاودو نكملوا التزيين تاع الحليوه تاعتنا. صافي البنات هي بعد ما خليت الكاناش تجمد الليله كامله، اولا ممكن تخليوها هكا غير واحد 3 سوايع صافي راه تيقبض راسو. خرجتو دابا من المجمد وتنزولهم هكا بكل سهوله. تيجيو على هذا الشكل هذا. غادي نزولهم كاملين ونجيب الشكلاط باش غادي نزولهم البنات هكا بواحد الخطوط اللي غادي يكونوا عاد باش نكملوا التزيين تاعهم. صافي البنات دابا غادي نجيب الشكلاط وغادي نبدا ندير في خطوط اللي رقيقه كي قلت لكم هكا. غادي نزولهم على هذا الشكل هذا. هانتوما خطوط بنفس الشكلاط الكحله البنات ويكونوا هكا رقاق. صافي على هذا الشكل هذا. هادو حتى هما غادي نزوقوهم هكا بهذا الشكل وغادي ندوزو باش نكملوا التزيين تاعهم البنات. صافي البنات بعد ما درت الخطوط كي قلت لكم دابا جبت عجين الشكلاط. ها هو طلقته بين جوج بلاستيكات. عجين الشكلاط البنات غتلقاو الرابط نتاعو اسفل الفيديو. صافي تنجيب قطعه اللي فيها وريضه على هذا الشكل هذا وتنقطع وتنحط. غادي نزولها تنحطها فوق الكاناش اللي عندي بهذا الشكل هذا. نحاولوا نثبتوها. تنجيبوا عقيقه يا اما هذا الشكلاط هذا البنات هكا، اولا ممكن ديروا ليه هاد الحجيرات هذه. غادي نبقى نستمر البنات هكا بنفس الشكل. غادي نزين هادو حتى هما اللي على شكل بيش هكا، وغادي نجيب حجيره غادي نحطها هنايا وتنحاول نثبت في نفس الوقت. صافي تجي على هذا الشكل هذا. هانتوما نحاول نوريها لكم. هانتوما صافي هكا غادي نستمر البنات حتى نساليهم كلهم. صافي البنات هما بعد ما زوقتهم كاملين خديت هنايا النوغه تاعي تجي على هذا الشكل هذا نتوما تشوفوا تجي مقرمشه البنات ورائعه. كي تشوفوا ما حمرتهاش بزاف الويل اللي خاصها تكون فيه. هانتوما القرمشه تاعتها وتجي رائعه من ارقى النوغات البنات هكا بالزريعه. تنتمنى هكا تجربوها فعلا البنات. هنايا غادي ناخذ النوغه تاعي وغادي ناخذ البريستيج. غادي ندير واحد شويه تاع الشوكولات هكا في النوغه. غادي نحطو في النوغه هنايا باش يثبت ليا هاد البريستيج تاعي. وتنجيب هاد البريستيج هذا وتنحطو على هاد الشكل هذا. هانتوما المزولات الخيوط نتاع الشوكولات صافي وتيجي على هاد الشكل هذا البنات راقي الصراحه. غادي نعاود معكم وحده اخرى. غادي نعاود معكم هنايا. غادي نجيب شويه نتاع الشوكولات اولا ممكن ديروا الجلوكوز حتى هو تلصقوا به. وتنجيب هاد
الكاناش نتاعي وتنحطو بهذا الشكل هذا. غادي نزول هاد الخيوط هادو صافي تيجي على هذا الشكل هذا. من ارقى الصراحه لي بريستيج البنات اللي ممكن هكا تحضروا وتزوقوا بهم الطبله تاعتكم. ما تعرفوش الناس هكا باش مصايبين الصراحه، وتيجيو رائعين وكي قلت لكم راه تيجيو ثمن غالي هكا في المخابز الكبرى. علاش لي ما نصايبوهمش راسنا البنات هكا في المنزل ونحضروهم. النوكا راه باش ما قعدات البنات هكا راه تتعسل كتجي معلكه. هانتوما صافي غادي نستمر البنات بنفس الشكل ان شاء الله حتى نسالي الكميه اللي عندي كامله. هذا هو الشكل البنات تاع البريستيج اللي حضرنا اليوم. تيجي على هذا الشكل هذا، تيجي راقي الصراحه البنات، من ارقى لي بريستيج. تنتمنى كتجربوه من كل قلبي البنات. هاد بالنسبه لهاد لي بومبي درتهم هكا فهاد تيتقدموا هكا في هاد البياسات هادو. بالنسبه لهادو المستطيلات ما خرجتش ما شريتش اليوم هاد البياسات المستطيلات، نتوما ممكن تاخذوهم اليوم هكا بالنسبه للبنات اللي تيبغيو داك الشيء راقي او اللي تيبغيو يبيعوا. هانتوما وهذا البريستيج هذا البنات راه تيجي معلك وغزال. منين تتعدى تلقاي ديك القرمشه نتاع النوكا، وتتلقاي بالنسبه للكاناش اللي الفوق تتلقيه معلك بداك الكراميل، وفي نفس الوقت فيه واحد الحبيبات نتاع الكركاع اللي تيجيو رائعين تاع واحد القرمشه. بالنسبه للشكل الاخر هو هذا البنات تيجي على هذا الشكل هذا. هانتوما تيجي هكا. تنتمنى هكا البنات تجربوهم من كل قلبي وتبارطاجيوهم مع العائله والاحباب حتى هما، علاش لا. بالنسبه لهذه الكميه البنات باش نكون صادقه معكم، حنا دابا راه عائله وحده. انا ضاعفت الكميه. بالنسبه للنوكا ما ضاعفتهاش، 100 غرام تاع الزرعيه باش خدمت خرجت لي هذه الكميه صافي. وضاعفت الكميه درت 150 غرام تاع الشوكولا غيش وزدتها 100 غرام تاع الشوكولات العادي صافي. 150 غرام تاع الشوكولا غيش زدتها 100 غرام تاع الشوكولات عادي، وضاعفت الكميه نتاع الكراميل حتى هي البنات حتى هي ضاعفتها باش تحصلت على هذه الكميه هذه كي قلت لكم هكا اللي مهمه. وتيجي المذاق تاعو رائع، ما تيتغيرش المذاق تاعو. حيت داك الشوكولا غيش فيه واحد المذاق رائع هكا وقاصح، ملي تخلطوه مع الشوكولات العادي تيبقى تقريبا نفس لوغو، تيجي زوين بزاف البنات. تنتمنى هكا من كل قلبي البنات هكا تجربوا الوصفه وتبارطاجيوها كي قلت لكم. ويا تبغيو ان شاء الله هكا نزيدكم اقتراحات من بريستيجات اخرين ما تنسوش تخليو لي في التعاليق لتحت. وغادي نخليكم مع واحد الصور دابا البنات تاع واحد البريستيج اللي كنت صايبت مني حتى اللي تيجيو رائعين الصراحه وما تشافوش بزاف. تيجيو من ارقى لي بريستيج البنات اللي تتباعوا في المخابز بثمن غالي والله. بالنسبه للبنات اللي يبغيو يبيعوا هذا البلاطو هذا البنات ممكن تبيعوه حتى ل 230 درهم الا كان مخدوم كامل بالشوكولا غيش. 230 درهم باش ممكن تبيعوه. والثاني البلاطو اللي قدمت لكم من قبل رجعوا شوفوهم حتى هما راه نفس الاثمنه، حيت مخدومين بالبخاليني والبخاله والشوكولا غيش نفس الاثمنه باش تبيعوهم. وبالصحه والراحه البنات.